الله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ونحو إدان أهله إدان لأنه من باب ضرب أي أخذ الدين. دان يدين برسين. نعم. كذلك باب تعالى جبا. باب تعالى من نحن جبا دانا من دينهم. افتعلن ولله دان يدين كهنا يأين. هون يدي تاينا منهم. هون تحرك حرف إلته فتح ما قبلها لنا. يدي تاينا دل. تحرك حرف إلته فتح ما قبلها اللي هن آلفون. إنما يدي تانا. نعم. كم تنظر ينتنا أصلا يدين. دين ما دين فعلا. أرنتم قالا نويس بذهنا مكمطة دين دانا كون سوي ياو دين نو نعم دين ذكر عندنا سؤال عندي ينتنا هي كو أخذ الدين نو دين كله كدين جوا هي دين ميليو دين سهول بمستر دانا دينا ينيو دينا لا يجوز فيه غير إدغام التاء في الدال يريد لا يجوز فيه غير الإدغام وتخصيص التاء في الدال لتعيين طريق الإدغام ذلك احتراز من ينقر هذا إدغام يتدرج مجمرة فلتني عليه هونو محترز له عنده يلو بمن ملك هنا له إدغامه تاء دال لا يمادرج نو دال ويكير من ماتنا في الدان وزداد الذكر دال بكني تبالو الدان لا دال منور አለበት ይባላል ታኡ ወደ ዳል መግባት አለበት የሚለው ለመንገድ ነው እንጂ ታኡ ዳል ላይ ነው ገብቶ ኢድጋም የሚደረገው ማለት አይደለም የታወቀ ነው ይሄ ዳውመን ሙድገምቲ ወደ ኋላ ነው ሙድገም ወደ ፊት ነው لا يجوز فيه غير إدغام التاء في الدال እያልን እኮ ነው لأنه مثلا يمثال إذا جعلت التاء دالا نكون تاء دال هذا አይደለም لبعده من الدال في المهموسية لأن تاء مهموس من اللي بتوقع دال مجهور فبينهما بعد في الصفات بيانس بذات ما يليلت ነው በሲፈትም ተራራቁ እናም ባለበት እንዲቆይ እንትን عن إدغام التاء في التاء بقلب الدال تاء فلا يكون التأليل للقيد بل لمطلق وجوب الإدغام وعدم جواز البيان جواز البيان ما نفقنا وعدم جواز البيان انقدر فكون كل بيان مثال كما يدل عليه سوق كلامه وما قاله الشيخ عبد القاهر في دلائل الإيجاب إن محط الفائدة في الكلام المقيد فإنما هو فيما لم يكن للقيد فائدة أو غير مفهومة المخالفة وهنا فائدة غيره وهو تعيين الإدغام كما ذكرنا ليه لا سوى كهيدا هم دير يقربونه كعبد القاهر وإنما وجب الإدغام في إدان لأنه إذا جعلت التاء دالا أي إذا لم يكن تترك التاء على حالها لبعده من الدال في المحموسية لأن التاء محموس والدال مجهور فبينهما بعد في الصفة أي المحموسية والبعد بين الحرفين في الصفة يوجب الأسرة التلفظ بينهما فوجب دفع هذا البعد بقلب أحدهما ليسهل التلفظ وقلب التاء حرفا ليوافق ما قبله في الصفة أعني الدال قصدا لنفي البعد والتنافر نوكو بعدنا تنافر كله ندخل يدخل هنا قربنا توافق سنوري عندي يغامنور قربنا توافق سنور توافق فلقنا قالوا لنا هذا بعدنا تنافر كله لا يمكن ايوه ولقرب الدال في التاء في المخرج بحيث لا واسطة بينهم بين مخرجيهما ولذلك قارب المثلين حتى لا يجوز الإظهار إذا اجتمعتا أيها الإظهار عند النظر مثلين مثلون مثلين لا يجب مشروط ختمولا واجب عليه الإدغام ووجد شرائط الإدغام من تحرك الثاني وعدم الالتباس بخلاف استدانة أيها
لسكون الثاني شغل تمولا تقديرا وبخلاف تدين لهن تادا تدين يوم تقديرا كده وبخلاف دثر للالتباس مثلثنا سواء دثر لسكون الثاني استدانة دلندي أيوة استدين بندلك تقديرا دالو مسكن والظاهر أن يقول لقرب التاء في الدال من الدال لأن الدال هو الأصل المقلوب إليه نعم واعتبار القلوب في الفريق مقلوب عن التاء الأولى لكن لما كان القرب باعتبار المخرج وكان مخرج التاء مبدأ بمخرج النوع الذي للتاء والدال والطاء جعله أصلا هي ترتيب متملكة ولم يكتب بأن يقلب الدال تاء ترجيحا للأصل على الزائد يلزم حينئذ حرفان من جنس واحد فيدغم أحدهما في الآخر أو يقع إدغام بينهما وجوبا. قاعدة أسقط الله شهر ابن كمال باشا تاجلي تاول افتعال كسر حرفش بوها لقولوا في الدان وزد والذكر دالن بكينا ابن مالك ايوه الدان الذكر في الدان وزد دالو ነው መቀመጥ ያለበት ሌላው ተቀይሮ ለምንድን ነው ታውል ኢፍቲዓል ከነዚህ ሐርፎች በኋላ ወደ ግጅ ከዳል ከዛልና ከዛይ በኋላ ዳል ነው የሚደረገው እነዚህ ሐርፎች እንደሚታወቀው መጅሁሮች ናቸው ታ መህሙስ ነው በመሐከላቸው ተዛዳል በሁለቱም መሐከል መሰብሰብ በደለ መተዛደይን ሰቂሊን መሰብሰብ ነው እናም እንደመሳሰብ ተደረገ من مخرج التاء حرفان مجهوران እንዲቀየሩ ተደረጉ وهو الدال ነው አይደል እንዴ በአክስ ተደረገው ለምንድን ነው حرف محمول فاء الفعل ስለሆነ ታኡ زائده ነው زائده ተሰርፎ ማድረግ የሚሰጥ هاي አሁን እንት ያለው ነው ሳኒውን አይደል ወደ ይገለበ እያደረገ ነው ይሄን ለክላስ ከመናወጡ አይ والحاصل أن قوله جعلت التاء دالا يدل على معنى أحدهما لم يبقى على حالهما والآخر قلب أحدهما من جنس الآخر فقوله لبعد من الدال في المهموسية إلة للمعنى الأول وقوله لقرب الدال من التاء في المخرج إلة للمعنى الثاني كما مر نظيره في كلامه مثل الله يلون أيوة ونحو إذ ذكر بالدال المعجمة والإدغام أصله ابتكر على معنى أحدهما ولم يبقى أحدهما أو مبتدأ خبر ما ندرجو والحاصل أن قوله جعلت التاء دالا يدل على معنيين بعلامة قالوا بعلامة راحوا تاء دال يدرج ولا ون يلندي ሁለት ማዕና መልከታል አሉ አንደኛው ባሉበት ላይ ይቀመጡ ማለት ነው አይደል እንዴ ታው ባሉበት ታው ዳል ይደረግ ማለት ያን ተርኪብ እንዳላልተቀመጠ ማለት አይደል እንዴ ተቀይሯል እኮ ሌላኛው ምንድነው አንደኛው ከሌላኛው አይነት ይቀለብ ማለት ምንድነው ታኡን ዳል አድርግ ነው ታኡ የተቀየረው ወደ ማን አይነት ነው ወደ ዳሉ አጠገብ ያለው አይደል ጅንስ ራስ የተባለው እኮ ያለው እኮ ነው إذ دام አይደል እንዴ نعم ونحو إذ ذكر بالذال المعجمة والإدغام أصله إذ ذكر لأنه من ذكر من باب نفر يجوز فيه إذ ذكر بالذال الغير المعجمة والإدغام والذكر بالفك لأن الدال والذال المعجمة من حروف المجهورة مجهورة والتاء من المهموسية فبينهما بعد في الصفة يا سلام نعم جهرنا همس زرو صفانه صفة الحروف نو جهرنا همس مرحبا قربنا بعد የሚባለው ለእንትን ነው የዛት ነው የصفة አይደለም مخرج فجعل التاء دالا إزالة لذلك البعد مع القرب بينهما في المخرج ولم يقلب التاء إلى الزال من أول الأمر
لآدم القرب المخرج بينهما كما جعلت التاء دالا في إدانة للإلة المذكورة فيجوز لك الإدغام بعد جعل المذكور نظرا إلى اتحادهما يعني سلفنا ما أدرك من دينه تاء ورجال المقير يقول لك نعم أهو نزل ياو إدانة لا دي فيجوز لك الإدغام بعد جعل المذكور يدرك من دينه تاء دال أرجل نظرا إلى اتحادهما تمثل ولا دال النزل هذا عندي في المجهولية وقوله بجعل الدال ذالا والزال دالا على التعكس مالنا ويجوز لك البيان عدم الإدغام فك مالنا بيان مالنا نظرا إلى عدم اتحادهما في الذات عندما يتوقعوا زال النادل عند دلو فكسنا رجلنا بذات بصفة ما عنده نور بصفة عنده نور زال النادل بذات كم ثلاثة من شكل له مثل ظاهرنا ونحو الزانة ونحو الزانة أصله إزتانة لأنه من زانة من زانة من الزينة زانة زينا زانة نوره الشجر اندالوكم زانة نوره الشجر ما مزلنا ويسمه زين زينة تكون انت نسأل عندي ما كان الرفق في شيء إلا زانه هذا عندي وما نزع عن شيء إلا شانه إنه كل بخاري وحديث ما كان الرفق في شيء إلا زانه زان يزين زينا أدل بمعنى زينه كله لا سنة الآخر من هي زين أو سنة ايش قلت زين جيتكم جيتوا يبالي بتلي شمال لكو هم جيتين وسموه جيت زينتنا هنا لما أنا زينة بالي زينتكم يلوك المسترنا زينتنا هم جيتنا زينة الحياة الدنيا إيه هو المال والبنون زينة الحياة الدنيا جيتنا هم يعني معنا يوم يمكن بزيه له زيني هنا الأول عندنا مستر لا مذكر لا مؤنث هناك مستر لا مذكر لا مؤنث هناك እኛ ዘንድ አልተለመደም እንጂ እኮ ዚነት ብንል ጌጥ ማለት እኮ ነው ቃሉ ቢተረጎም ግን ዚነት ለሙአነስ የተለመደው አይደል እንዴ ወንድ ዚነት ይባል እኮ ማዕሩፍ አይሆንም ግን ቃሉ አልተለየም አረብይ ያለ ተአመር ቡጠግል ነው የሚጠቀሙ ምን ይያሉ ይሄ ተርኺም ይመስላል እንደው ተርኺም ይሄ ቀንሶ ቃሉን ማቆላመጥ የሚባል ይሆናል እንጂ ዘይን ምን ርጅ አለ እዚህ ጅማራ الله المستعان ግን ይሄን ዘይኑ ነው ስሚል ዘይኑ ይሄ ተስሚያ አለ مرحبا زين بن لمتكم من الزين ይሄ መስተር ነው مثل إذ ذكر في جواز الإدغام بعد قلب التاء البعد بين الذاء ሌላኛው ዚነት የወዘነ መስተር ነው እንዴ ዚነት የወዘነ መስተር ይሆናል ቁርአን ላይ ሆነ ሐይት ዱንያ እንዳለው وزن زينة وعد عدة እንደምንለው ይሄን ተመረለ እንዴ ወዘነ ዚነተ ወዘነ ኮን ነበር ተቃይዘን ተተበሉ ተጥሎ ተዓውዶ ለተንሳኡ ተዓውዶ ነው ያ ከሆነ ደግሞ ሚዛን ማለት ነው ዚነት ሚዛን ምን ማዕና አለው እንደውም ነحو ሰርፍ ላይ ተማርና ይሄን ነው ወዘነ ዚነተ وعد عدتنا امر زين ምንለው መዝዝ ዚን ነው ምንለው ዚን ያማ መቼም አጆፍ የሆነ እኮ ቢዕ እንደምንለው ነው አጆፍ ላይ ሁለት የሚሆነው ደውመን አምር ላይ ይጣላል አይነ ከሊም ቁል አይደል ሁለት እኮ ነው مثل إذ ذكر في جواز الإدغام بعد قلب التاء للوعد بين الزاء والتاء في الصفة المحموسية وصفة الصفير وفي جواز عدم الإدغام أيضا فتقول إذ دان كما تقول إذ ذكر إلا أن الإدغام في الذكر قوي فصيح بخلاف الإدغام في الإنسان በጣም ተቃርባቸው ተቀዋለው በሁለቱም ነው ደግሞ فإنه ضعيف غير فصيح لآدم قرب المخرج بين الدال والزال قرب لهم إلا أنهما متحدان في صفة الجهر مجهور ما تقولهم زي من تنون من حروف الصفير زي من حروف الصفير
هنا غير فصيحة له إذان منه فإنها محموسية فلذلك لم تقلب التاء زاين ابتداء فإذا ما محموسية نتوقع إذا لم تقلب التاء زاين ابتداء ولكن لا يجوز في الإدغام بجعل الزاي دالا دالو زاي الدرجال انجالو مجهورية لا تلمجن يكونوا يوت زاي ودال يدرج زاين ይሄን حرف صفر እንዳጠቃላይ ሌላኛው ላይ ኢድጋም ማድረግ ትልቁን ሳህን ትንሹ ላይ ለማስገባት እንደሞከሩ ነው። አሁን ሳህን ኮ ሲደረደር ተክባለሁ ትልቁን ትንሹ ላይ አስገባሁት ላይ ነው። አሁን ወደ ሶፊሮች ምን አስገባቸው? ሶፊሮ የሚመስለው እንደዛ بل بجعل الدال زاين لاجتهادهما في المجهورية لأن زاي في المجهورية بلو مجهور إنما مهموس نوادي ندي نسبة الدرج ندي زو لأن الزاي أعظم من الدال في امتداد أيوه زاي بتاع أعظم منه فيصير حينئذ هنا جئل الزاي دالا صفير إن غير صفير إلا يالو وإدغام الدال في الدال كوضع قصيئة الكبيرة في الصغيرة في عدم رعاية التناسب بين الظرف والمظروف. أيوة. أنا شنو قصيئة منه؟ قصيئة الكبيرة. أي لكنا عملت عندي. أيوة لو أنتنا متوال مرحبا. فيصير هنا إذن زايو كده يصير دالنا داغ من ندرج تلقون قصعة تنش لي مسقبات إنه تركبنا لما تطبقنا هي معرفة ما دلهم ما دلهم سافها كله بلو مقدره عندي تعريف هذا قال له يعمل بتلاقي عندي أواكن يلا سين كميارب سافها نعم أو لأنه إذا على تقدير إدغام الزاي في الدال يوازي ويلتبس بالدانة من الدين إذا يالو زايو دال لا إدغام الدال تبلو عنده بنجمت مالنا يمسحل بالنال إدانة قاله زايون دال أرجونا بلو تناجرو الدال إذا نبوت عليه إدانة تلون يتنيه هنا من الزين ومن الدين انتبه ونحو استمع أصله استمع لأنه من السمع من سمع فيجوز فيه الإدغام ويقال بالتأسين لأن السين والتاء من المهموسة مع تقاربهما في المخرج ولكن لا يجوز الإدغام بجعل السين تاء بأن يقال استمع ما لي نبره استمعت جلاله أهنا من درم بهن استمع من لهم استمع للنور لا يستمعون إلى الملأ الأعلى لا يستمعون هي مثل يستمع مريض هي مضارع يكون لا يستمعون يستمع تجلاله بيدغامون بفكم مالك أيوه يستمعون تجلاله يستمعون ذكركم ما تنقبلوه سدستين ساعة يقول لك إمامه كنا إمامه من بلّي تكمل ذكر طو صفة قالوا فذا المسجد قالوا يستمعون الذكر يستمعون الذكر يستمعون ما يستنتهي له لإذا السين في امتداد الصوت سينم صفير كنا سينم صفيرنا صوت ناتشو تبلو على حروف الصفير صادون سينو زاين بنزي سنناقر أنت إلا عندما يسفر هنا الجمزون يبال عندما يسفر فجأة تكونه ما عندما إلا مكان وتسوية كايسارين فتأين أن يكون الإدغام فيه بجعل التاء سينا ويجوز البيان بأن يقال استمع مرحبا بأن يقال استمع بفكم أكون كده لعدم الجنسية بينهما في الذات سينا إذا ما الله دل أقدم اللي تبالو إدغامو فيه نونجي إدغاء السل للا لمرق يهنتلك أنه ما سنة نفس السفير نو أسرع إليه قبال بزي زال سمالك استمعت شلو استمعت شلال ሁለተኛው ወደ አንደኛው እየገለበጥ ነው ይሄ ይሄ ይዞም ሲኖርብን ትልቁ እንደውም መግቢያ ነው የምናደርገው
ونحو الشبه أصله اشتبه لأنه من شبه أصله اشتبه من شبه بلونيا من شبه من الشبه نوندي على كله شبيه شبه نو مثل ما رجناه انتو مثل استمعانه في الأحكام المذكورة ونحو استبر أصله استبر لأنه شننم انت يارغو سوچ አሉ شننم من فرق السفر አራተኛ ይጨምራሉ من فرق السفر ከተደረገ እሱ ያለ ቦታ ይችላል የሚታወቁ ሶስት ናቸው شنن من الصفير ያረጋሉ فرق السفر ባለመራሁ ከዘርገህ አረ ባለመራሁማ ዝም ብሎ ቃይ ነገሩን እንጂ እንት ያሉ ቃሳ ከቢራ ማስገባት ነው ያሉት ሰፈር ሲሆን ግን من اهل الصرف هنا ያደርጋሉ شين من فرق السفر ነው ብሎ አራት ያደርጉ ابن كمال باشام እያነሱ ያይ ነበር ونحو استبر يجوز فيه استبر بالطاء وقلبت التاء إليه دون استبر بإبقاء التاء على حرفه بنتو من بيتامكم አሁን استبر የሚለው ነው ታው ወሪጣ እንግዲህ ታዲያ አሁን እኮ ሶብር ላይ ኢፍቲአል አስገብተው ነው አሁን ሶበረ ነው ባቡል ኢፍቲአል አስገቡ ይስተበር ነው የምትሉት لانه من صبر من الباب الثاني ማለት ነው صبر يصبر ወዲህ እንዴ ايوه የላይኛው صبر ወደ ፈር ተቀይሮ ነው ማን እንግዲህ አሁን እኮ ታአና እንትን አይደል እንዴ ምን ቃይዳ አስቀምጠናል حروف الإطباق ላይ حروف الإطباق በኋላ ይቀየራሉ እነዛ ታዎች ይቀየራሉ ሳነበላችሁ እኮ ነበር ያልኩየው እንትን كدان ود كدان بقي ያለው ጧት አፍተዓሊ ነው ጧት አፍተዓሊ ወደ እሰሙት በቂ ነው ከወርበት በኋላ ታኡ ጧ ይደረጋል ታኡ الافتعال اللي سنت ጧት አፍተዓሊ ወደ እሰሙት በቂ حرف ይጥበቅ በኋላ كدان ወደ كدان በቂ ያለው የቅድሙ ስለየን እኮ ዘላይማ እንዳለ ኢዲያል ብቻ የሚሆነው እዚህኛው ላይ ግን ጧት አፍተዓሊ ነው لأن الصاد من المحموسية المطلقة وحروفها أي الحروف التي هي المحموسية مطبقة إذا وجدوا حرفي مطبقنا منفتح مثلث حرفا كون كفلوا حروف مطبقة حروف منفتحة ይሄን ፍትህና እንጥባቅ ለሐነካችን ነው መላሰው ያን حرف ያነሳ ሐነከው ሲከፈት منفتح ይሉታል حنكه ሲዘጋ منطبق ይባላል مطبق ያን حرف مطبق ይባላል እስቲ አሁን መጥቢቅ የተባለውን እንተነበልና መላሳችን ያን ሲናገር ሐነካችን ሲከፈትና ሲዘጋ እንስቲ هي المستألية بالإضافة البيانية لا حروف المستألية مطبقة إذ الثلاثة الآخرة ليست منها صاد طاز خاء صاد ضد طاء غين ሊሆን ነው አሁን ይሄን እንጥባቅ ሳ በትሉ አሁን እኮ ከፍት ነው አው እንትን ብሎ እንጂ እንጥባቅ አድርጓል ያ ሳ መላሱ ዘገድ ላይኛው ሐነክ እኮ የሚባለው ይሄ ውስጥ ያለው እንትን ነው ይሄ ላይኛው አፋችን ውስጥ ያለው ላይኛው ክፍል ሐነክ አለ አይደል እንዴ الأربعة الأولى وهي الصاد والضاد والطاء والضاء مستألية مطبقة نعم أما استئلاؤها فلارتفاع اللسان بها إلى الحنك وأما إطباقها فلانطباق اللسان معها ملاسو من ذي الأول على الحنك الأعلى فظهر مما ذكر أن الاسمين المذكورين مجازان لأن المستألية المطبقة في الحقيقة وإنما هو اللسان فمعناه مستعيل عنده مستعل عنده اللسان أو تعالى لأن المستعلية والمطبقة يتبال في الحقيقة إنما هو اللسان وهون استعلاء أنه يتبقى درجه ملاسنه إن النزان حرف سجل يتبقى درجه له مستعليناቸው ብሎ ማለት መጃዝ ነው አይደል እንዴ استعلاء أنه يتبقى درجه له يعني حرف ነው ملاس ነው
بلاتو متى عند النطق بهما ومثل هذا الافتقار كثير في اللغة كما قيل للمشترك فيه مشترك يبالا والثلاثة الأخيرة أنتم كنتم قال لي من إطلاق كذا وإرادة كذا هيك مجاز ما تكون مجاز ما تعلميه ማለት መዳኺል መጃዝ ብዙ ናቸው ከነሱ ኢጥላቅ ነው ኢጥላቅ الكل على الجزء مثلا إطلاق الجزء على الكل إطلاق المحل على الحل سبب على المسبب ألا والثلاثة الأخيرة أي الخاء والغين والقاف مستعلية فقط أي بدون الإطباق فلا يلزم من استعلاء الإطباق أيه ويلزم من إطباق الاستعلاء إيه هنا ينسألن ነው እንግዲህ አሁን حرف مستعلي ስለሆነ ሙጥቢቅ ነው አንልም ግን ሙጥቢቅ እየውት ሙጥቢቅ ከሆነ ሙስተዕሊ መሆን አለበት ግን ሙስተዕሊ ስለሆነ ሙጥቢቅ መሆን አለበት አንልም فالمستعلية عام مثلا خاء غين قاف مستعلي ብቻ ናቸው ሙጥቢቅ ግን አይደሉም ምላስፋው ዘግቷል እንዴ በትሉ ምላስፋው የዘጋው ነገር አለ ሐነኩል ዓለም ላይ ق የዘጋው ነገር የለም እስቲ ጅምንና ግን ሐን አርጉ ጂ ምላስፋው እኮ ዘግቷል አይዋ ምላስፋው አለ በላይ የሚያለ ሐ በተናገሩ ተሐርኳል አዘጋው የተሟላ ባንልም ግን ዲያል በትሉ ሙሉ በሙሉ የዘጋው ዲ ምላስፋው እኮ ዘግቷል لا مطبقان ማለት ሙስተዕሊ አይሆን ማለት ነው لا እነዚህ ናቸው ሙስተዕሊ ሆነ ሁሉ ሙጥቢቅ አይባልም ولكن ሙጥቢቅ የተባለ ሁሉ ሙስተዕሊ ነው فالمستعلية عام والمطبق خاص والتاء عطف على الصاد عطف على الصاد فلولا إذ تتكسر لنا متننا ينسان يعربنا محمدنا يعربه من المخفوضة أنتنا للمنو كنذب تقرنا لك نصه لأن الصاد يبلون لكو مثل ونحو الصبر يجوز فيه الصبر لأن الصاد من المستعلي المطبق قالوا والتاء ولأن التاء كنا هنا لمن إنه يتشالوا استبر يتشالوا ولطاء مقير ويرغم مدرج لأن التاء لنا هنا من المنخفض مستعلي كهونه تقرنا من دينه منخفض مطبق كهونه تقرنا من دينه منفتح تقرنا يلاچو የሙስታሊ ተቃራኒ ምንድነው منخفض የሙጥቢቃ منفتح نعم تا منخفض ነው تا حالكن على لا አይደለም አንተ ነው من المنخفضة وهو ما لا يستعد حروف الإطباق ታዲያ ሷድ ዷት ጧናቸው حروف الإطباق ወገድና ሰውላችሁ ሷድና ዷት ጧን እንተነት ሷድ ዷት ጧ ዟ نعم ጧ ዟ እነኚህ አራቶቹ حروف الإطباق ይባላሉ ታኡ ጧ መድረግ አለበት ጧ ከስተዓድ ይሩዳ ነው ይስረ ሙጥበቅ وهي ما لا يستأذي بها اللسان إلى الحنك عند النطق بها وهذا الاسم مجاز أيضا وحروفها مجاز انه انجي صار لما وحروفها ما عاد حروف المستعلية قوله ما كالج عدا فعل النتوان مغلب انما كهلا يالله مفعول به منصوب من دي لمثلوا ما عدا حرف المستعلي حروف المستعلي حروف ما لا على كله ለምን መልመስተር የዝርፍያ መትገበው ፍዕል ላይ ስለሆነ አዳ ማን ከያዘች ፍዕልነቷ ይዘናል ብቻውን ታስተምር ሁለት አንኮች ሁለት ihtimal አለ በፈለግን አዳ حروفي አዳ حروفا يكون حوله متن فجعلت تاء الطاء حاصل المعنيين أحدهما لم يبقي التاء على حالها وثانيهما قلبت التاء تاء واء تاء እንግዲህ አራቦ ላይ የተፈጠረው ነገር አታስቡአችሁ ያው ሷስ ላይ ያለ ነው ዋው ያረኩት ነው በአብዛኛው ግን አንዳንድ ቦታ ላይ ባለው እኔ መስኡል አይደለሁም مرحبا ተቅሪሪ ገለጥ ላይ ለመሐማት አይደለም مرحبا
قلبت الطاء تاء ملكه ودي تاء تقلب له تاء ነው ወይስ ወዲ تاء تقلب قلبت الطاء تاء እኮ ፈጃው አለንኮ فجعل التاء طاء አይደል ታኡ طاء ሆነ حاصل معنى احدهما لم يبقي التاء على حالها አይደል ታኡ እንዳለ ሆነ ወዲ تاء تقلب ايوه على حالها አይደለም ማለት ነው ታኡ طاء ሆነ ማለት ነው ታኡ طاء ሆነ ወሳሪያ قلبت الطاء تاء ሁለተኛ ይሄ ነው ገለበጠው ማለት ታኡ طاء ነው የምንለው قلبت التاء طاء ነው አሁን على حالها አይደለም ሁለቱ ቃል ባለበት አልተቀመጠም ሁለተኛው ምንድነው ታኡ طاء ሆነ አንዱ ታኡ ነጣ ያደረግነው ወጥቆ رد اسم مطبق يتبال طاء افتعال يكون او تاء الافتعال طاء يدرج تاء طاء يدرج شيخ من دين قلبت التاء طاء منه طاء افتعال رد طاء نكون طاء تاء الافتعال رد الدرج تاء الافتعال طاء يدرج انا درجناه تاء طاء ነው طاء ነው من ግን በሁለት ወጅህ ቆንጣታቸው እንዴ አሃዱሁማ ወታንሁማ አልኩ እንትና ባለፈውም ቅድም ዘርተ ያየን ነበር አለ ሐሊህ አይደለም አሁን ያን በነበረበት እንትን ላይ አለመሆን በምን መልክ ሊሆን ይችላል ዋናው ነገር ባለበት ያልጠበቀን ነው ተቀይሯል ተውት አሁን ሁለተኛው ደግሞ ምንድን ይሰራል አሁን ያኛው አለ ሐሊህ አይደለም ጨርሷለን አለ ሐሊህ አይደለም ሁለተኛው የተሰራው ነገር ምንድነው ታኡ ተደረገ على حاله ما علمه عند ነገር ነው ወደ ማን የተቀየረው ደግሞ ሌላ ነገር ይሄን ነው ይሄን አካሄድ ቅድም ሄደዋል ከፍዬ ግን ይሄን ትንታኔ ፋይዳው ግልጽ አይደለም كما ان قوله يجوز فيه استبرا حاصل لهما كما اشرنا ሁለት ተገኘ ምን ተገኘ አየሁ على حاله ለመገኘት ታውን ጣ ማድረግ ሁለት ነገር ነው استبرا ስንት ተገኝቷል ሁለቱም ተገኝቷል ምንድን ተገኝቷል على حاله ለመሆን ከዛ ታውን ጣ ማድረግ ታውጣ ሆኗል ሶፊያ ሁለተኛ لمباعدة بينهما أي بين الصاد والتاء بصفة عند الدلو في صفة الاستعلاء أن انخفاض تاء منخفض وفي صفة الشدة والرخاء أيوة ولأن التاء حروف الشديد والتاء شديد النوم الصاد عندما يتوقع رخوة فهي الجمع صفات الحروف تجب لي المثال فهي الجمع بينهما في التلفظ إلا للمعنى الأول ምንድነው ወቆ ቢታ ማንሽ ነው ተያያዥነት አለው فيعمل الجمع بينهما في تلفظ إلة المعنى الأول وقرب التاء من الطاء من المخرج إلة المعنى الثاني وقد عرفت ترماشانين وهذا لا أستاذ إنه كمال واسعنا ሁለት መቶ ሰማንያ ሁለት ይዝበሐቱደን ነው እስቲ ታታምቡትና ላይ ትንቁት ላይ 282 ከዛ ምን የሚለው ከዚህ ጀምሮ وقد يعرض አይደለም وقد يعرض ما يؤدي الى العكس فينقلب الثاني للاول وذلك አሁን የመጀመሪያው ወደ ሁለተኛ ገለብ አልፈሩ በኋላ ገለብ فينقلب الثاني للاول اذبح تودا ይላሉ ምን ሲሉ اذبح اتودا ለማለት አይኑ ወደ ያህተገል እንግዲህ አሁን ምን ሊሆን ነው الى العكس እኮ ይመጣ ነው አሁን اذبح ነው ያዘሉ የነበረው ከዛ መጣ ነው اذبح አሁን እኮ ይሆን ነው اذبح تودا اذبح تودا አይደለ ትክክል እኮ ነው اذبح تودا اذبح تودا ለማለት አቲቅ ማለት ነው አቱድ ማለት አሁን አዲስ እንዳትሆን ነበር ታታለች ልትል اذبح تودا ለማለት اذبح አሁን እኮ አይን ወደ ሐ ተቀየረ በአክስም ሆኖ ደግሞ ምነው ነገሩ እኛው ወከዛልካ في اذبح አሁን ዚህን ተያለ ሁለተኛ ኤግዛምፕል ያወጣል ምን ላይ
فيجري فيه على خلاف الأصل على خلاف الأصل نو ويقلب العين متأخرة حاء أيوه فيجتمع حاءان ثم أدغم الحاء المتأخرة في الحاء المتقدمة فيقال متقدم حاء المتقدمة مع الناس يذبح سن يلتشو متأخر مع إنه عين يتغيروا فيقال إذبح تودن أنا كم تنبون إذبح تودن بالهنا فيخرج من الحاء المشددة إلى التاء وسقط العين من اللفظ ودقق عينه وإنما هاجر الأصل وأرغم الثاني في الأول على خلاف القياس كراهة من الخروج من حرف خفيف إلى حرف هو أثقل منه كحاء ود عين لأن العين أثقل له من الحقيقة لأن في العين قدر من التهوع عين لا يكون تهوع له هون هي عند أوتا يحمل سو يعلى سو عند من نقر عينه عائلة كله بس عندنا سو يشجره عين ما أصله يحصل لكن ما تعمل شجره ይሄንን አይን ማውጣት ልማድ ሆነበት ቁርአን እኮ የሚለው ሐምዘን ሳይቀር እንኳን ወይ ዘመስከታ ይሄ ሙሲባ ነው إذبح هذا كسطرهم أهم كانوا بواسطة وكذلك ابنه في إذبح هذا إذا قدموا لين نوهم قتلوا وكذلك أهون إذبح هذه አሁን ደግሞ إذبح هذه ነበር አሁን ደግሞ ሃኡን ፈልጣሃ ምን ነው ወደ ልምሃ ይቀይር إذبح ምናውቀው አምር ነው ይሄ إذبح هذه ነው አይደል አሁን መልል ነው إذبح هذه كذا حققه ابن حجيب الله እዚህኛውም አቱዲ የሚተር ነው አይደል አቱዳ እንግዲህ አሁን እኮ አቱዲ ያልኩት አቱዲ ይታረድ አሁን ነበር የሚማለው አቲድ ቢሆን ነበር ነው አቱዲ እንትንም ጥጃም ይሆናል مخارجاته ነውኮ እሱኮ ነው እንትናቸው አሁን ከሃኡ የሃኡ ሲቀላል حرف الحلق በመሆኑ ሁሉ ማን ናቸው ግን እንደሚታወቀው حروف الحلق مراتب አላቸው አንድ አይደለም በመخرجاቸው حرف الحلق በመሆኑ አንድ እንኳን ቢሆኑ መخرجاቸው እኩል አይደለም بالتالي አሁን ሃኡ ከነሱ አኳያ እንትን አለው ሲፋለው ከዚህ ተነስቶ ወደ ሃኡ መሄድ ያስቀላል ደግሞ ዲካም እንደሚታወቀው ዓላማው ምንድነው تخفيف